وانا ناعس طاح عليا واحد ال plan، قلت علاش ما نستعنش بصديق، ما نساوش ال matériel ديالنا وال trottinette بطبيعة الحال، ونقصدوا طريق ايموزار. يلاه دخلنا لايموزار، ما عرفتش حنا غاديين في الطريق، كنا نتبعوا الطوموبيلات ديال l'Europe، هما اللي غادي يقولوا لنا فين تمشيو. صعيبة بالي قضية خاويه. السلام عليكم، جوطيه فين كاينه؟ دارت بحال مك داك السير معاها حتى الجوطيه. نرجع هكا الدورة الاولى على اليسار نهبط معاها. من بعد ما درنا ايموزار طول وعرض، لقينا هاد الطريق اللي خارج على المدينة شويه، كاين شارع هنا وشارع هنا. صراحة ما كانش سهل تمشي في هاد الطريق مع 5 الصباح، ولكن واحد الطوموبيل مورانا، يا ربي يا ربي، ما الفرق ديال البوليسات. السلام عليكم، جوطيه اخويا. سوق. غادي نتوما ليه؟ احنا نتبعوكم صافي. ومن بعد ما وصلنا هذا السيد قال لك فين ما لقيتي parquer، parquer هو هنايا، ما عندكش فين غتباركي يا صاحبي. الجبل هذا طالع اصاحبي، فين غادي تمشي؟ مشكلة هو دابا كتخاف تحطها في شي بلاصة تجي ما تلقاهاش. والله ما عرفت بالله، بغيت نباركي هنايا، خفت هاد البلاصة تفرش، تحط الطوموبيل مثلا في ديك البلاصة، هي ما عرفتش نطلع تبان ليكم ولا تحطها لهيه، في الاخر تلقى راسك مبلوكي كلها مفرشه، ما عندك حتى بغيت تخرج، ما عندك حتى كي غدير تخرج، حيت كلشي هنايا. انت كنتمنى يكون كيبان لكم، حيت كلشي هنا مباركي كي مفرشين. ها انتم الكياط ها هما، ها انتم يبان لكم شي الكياط راهما. مورا ما سولنا واحد السيد قال لنا ما تباركيوش هنا، حيت هادشي كامل غيتبلوكا وغيعمر، كون على يقين ما غتخرجش من هاد البلاصة حتى 6 د العشية. المهم اخيرا لقينا بلاصة. راه الحجر اش من نزيد. 24 24 24. قبيلة حنا كندورو هنايا، درنا هادشي كامل صافي عيينا صراحة، عرفتي كيولينا حالتنا حاله. الدري راه كيرتاح، شو على بيا، شو عرفتي كدور انت في الجوطيه، كدور كتشوف هاد ال vue هذا، يا سلام. كالعادة هادشي كطرح كيديرين ليها شو. صافي يلا يتوب عليك اخي. بسم الله، توكلنا على الله. واحد الحاجة لاحظتها هنايا، ما كاينش حس البوليس، والو والو والو، تقول شي rond-point فيها شي بوليسي ولا شي حاجة بحال هكا، والو اخي. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟